السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ اخباركم؟ كي راكم مع الصحه؟ مرحبا بكم عند يوميات ومطبخ زاهيه الباهيه. يوم جديد وطاوله جديدة وفطور جديد. الله يتقبل منا يا رب العالمين ومنكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير الانام. خواتاتي، درت نص محلبي هذا déjà راني صورت معكم. شوفوا، قلت لكم هذا يعبق بالمازهر تاع القرفه. كملي القرفه يجي قابسه تاع حمراء، وهذا تاع ال crème dessert. شباب شباب الشيرات، بنين. بصح هي قلت لكم يجي مازهر فيه، يدير ربعة تاع les pièces برك، quatre pièces. ودرتو كان باقي لي فاني غير وحده flan نواره درتها. خواتي، هذا هو الحاضر منو من ايا، وكان betterave فاني طيبتها. هذه التحضيرات اللي نديرهم مع الصباح شيرات خواتي، حاجة تاع فيها حاجة تدخل frigidaire، soit روز soit betterave soit، فهمتوا؟ هاي هذو الصوالح اللي نديرهم مع الصباح اخواتي، زعما نوخر على روحي هكا. هاي اخواتي، تقعدوا معايا نشوفوا ان شاء الله الفطور تاع اليوم شنو نديرو. الفطور تاع اليوم غادي يكون غير بسيط خواتي، خاص راني عيانه مش كيت عليكم. ايا والله يتقبل منا يا رب العالمين. ايا خواتي، ربي يحفظكم ويخليكم ليا. ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك لا بغيتو كما قالت لك. ربي يتقبل منكم يا ربي، صدقة جارية عليكم في هذا سيدنا رمضان. ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك وال partage، ربي يحفظكم. راني مع انس شريت خواتي. انا حفظتهم. هيا ما شاء الله على ولدي. ما شاء الله. هنايا في المدرسة تاع انس قلصوا لهم في الدروس تاع الحفيظه، ما كثروا لهمش بزاف. جوج دروس. عطاهم في المدنيه، هذه العلميه، هذو كاع شوية نقصوا لهم شوية الدروس، ما عطاهمش كاع. زعما الحمد لله يا ربي، زوج دروس بصح طوال طوال. بصح راني معاه خواتاتي، ما نقولكمش حاولت نفهمه. شتو المدنية كي دايرة شيرات، المدنية جاية معقده، الانتخاب ويقولوا حقوق وواجبات وطوال خواتاتي. والله غير هذوك الحقوق فيها صفحة والواجبات فيها صفحه، هي زوج دروس بصح طوال. وحق والانتخابات فاني باش تفهميه الانتخاب شتا هو، وقت تكون فوق 18 سنة هو يقول لك علاه ننتخب. المهم اخواتاتي حيا صاي. المهم اخواتاتي، ان شاء الله يا ربي يوفقهم، هذا ما نقولوا، يوفق كامل وليدات راهم في الامتحانات. هيا اخواتاتي، راني ليد في الفطور وليد مع انس، والله يجيب الخير ان شاء الله يا ربي. كاع نفرحوا بهم ونسمعوا نتائج طيبة يا ربي يوفقهم. هذا ما كان اخواتاتي. يا مشيرات، راني وليت معاكم قبيلة. والله لا حسبت ال portable راه يصور، هو ما كان يصور والو. خواتاتي، درت بوراك، درت معقوده. شوفوا خواتاتي، درت اليوم غير صوالح ناشفين، ما قلت لكم درت غير صوالح ناشفين، مانيش طايقة خواتاتي هذو بالسيف. زدت درت الفلفله خواتاتي، ها هي هيا والحريره، ونزيد ندير سلطة تاع ال betterave. والله ما اديمها نعمه يا ربي يحفظها من الزوال. وهنا خواتاتي بديت نحط، انا درت زوج حطات معقودة، زوج حطات بوراك. هيا بديت، مازال ما درتش la marinade لهذيك السلطه، دوك نزيد لها الزيتون شريت خواتي، غير هكا شبحتها بشوية درا من فوق وكلشي. لحظات قبل الافطار خواتاتي، باقي 5 دقائق ولا même pas يأذن المغرب، والجو راه شباب. انا اليوم راني مريضه، قلت لكم ما خرجت ما تحركت ما والو خواتاتي، قلتها في الدار مع الكوزينة والطياب وال ménage كما عارفين خواتاتي. هيا خواتاتي، نروح نوريكم سيني حطيت الطابله، انا حطيت الطابله، ساعات نروحوا للكوزينه امس. هيا الله يتقبل منا ومنكم يا رب العالمين. غير بغيت نوريكم الجو خواتاتي، الصاير مش عارف ما صورتلكمش. اروح خواتاتي. خواتي، les tartelettes درتها بال fraise والكريمه، جات شابه خواتاتي. هذه طاويتي اليوم 19 من رمضان الكريم. درت حريره جديده، فلفله، معقودة، سلطه، راك نزيد الزيتون نسيته شريت خواتي، بوراك، les jus كيما موالف، ونزيد نحط والهريسه. ودوك نحط الشيرات خواتي، الحليب نسيته. المهم هذه هي طاولتي المتواضعة خواتي. انا الخبز هذا تاع البارح ما نرميش خواتي، ناكلوه، الحمد لله يا ربي. اللهم ادمها نعمه يا ربي احفظها من الزوال. وانس راح معايا، انس ديما معايا. شو تقول انس؟ غني. بغيت تغني؟ هيا غني. بحال هيا غني شوف. لا لا لا. هيا هقول. ابحثوا ابحثوا، لا قالت ماما فيها كل حاجة صفرة برو دجاجة. هيا الشيرات من بعد ربي يحفظك ماما، ربي يحفظك. قالكم ابحثوا على قناة ماما. هيا ديروا لي j'aime الشيرات، ربي يحفظكم والله يتقبل منا ومنكم يا ربي صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا. وأنا أخوتي صورت لكم أجواء الأذان، الله يتقبل يا رب العالمين. يا حسرة فين كان الأذان بالمدفع، يا أيام الزينة اللي فوتناها في غرداياكم عاقلين الشيرات اللي كنتو متبعيني من كنت في غردايا. يا سلام، مهما كان نكهة رمضان في غردايا spécial وحدها أخواتي، تبدل علينا الجو 190 درجة، نجيب شي 180. المهم أخواتاتي الحمد لله الحمد لله الحمد لله يا ربي، الواحد يطلب غير الصحة والعافية. هذا ما كان أخواتاتي، وهذا كان فطورنا اليوم 19 من رمضان الكريم. وانا يا اختي الزوج ما عجبهش الفطور وناض قال لك بلي ماما راهو كيف يأذن. حاجه نغمس فيها. ايه اخواتاتي ماما والله ما استعرف، يأذن صاي. قال لك لو كان درتي لي حاجه نغمس فيها. انا هذا كاع ما عجبنيش هذا الفطور. المهم هو كلا كلشي ما خلى والو، mais غير يبغي يهضر، ومهم مهم يكسر بالخاطر. هذا ما كان جابين نديرو. الحمد لله يا ربي الحمد لله. كنت تشعلي لي ديك صباعك 10 تشعليهم شمع، واحد ما يستحق يقولك إرضاء الناس غاية تترك. والحمد لله، بقاو على خير، السلام.